بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبايب مطبخ أم خالد المصري، يا رب إن شاء الله دايما تكونوا في أحسن حال وبألف خير. زي ما انتوا شايفين أكل بسيط وسريع إن شاء الله بإذن الله، وبواقي بقى من الفراخ. يعني هنشوف فيديو سريع جدا بس إن شاء الله بإذن الله هيعجبكم. بس يا حبايبي اضغطوا لي بقى لايك وشير واشتراك، حبايبي اللي مش مشتركين معانا يا ريت فضلا منكم اشتركوا معانا في القناة علشان ان شاء الله تكبر بيكم، واضغطوا على الجرس وعلى الكل علشان يوصلكم كل جديد. هنبدأ بركة بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. عندنا هنا الفطار. عملت الفطار بقى زي ما انتوا شايفين كده. البتنجان مقطعاه بالطول عشان ما يشربش زيت، وعملت بطاطس مسلوقة وجبنة ولانشون بقى والجبن. حاجة يعني بسيطة وسريعة برضو ان شاء الله، وحلاوة والعيش البلدي بتاعنا. ودخلنا على الغدا. انا دلوقتي هسلق مكرونة. عندي هنا مية مغلية، حطيت فيها ملح. طبعا كمية المكرونة اللي انت عايزة تعمليها، احنا بندي افكار لبعض. انا عملتها هنا ما كسرتهاش هنا الصراحة علشان يعرفوا يلفوها كده على الشوكة، علشان الولاد لما بكسرها ما بيعرفوش يلفوها. هتشوفوا دلوقتي هتنزل كلها في الحلة. احنا بنذكر بعض مش اكتر. يعني انا عارفة ان هي مش تعليم ان انا اعمل مكرونة بالصلصة بقى والكلام ده، لا احنا بنذكر بعض بالوصفات. خلاص استوت معايا المكرونة، يعني هي 7 دقايق كده وتلاقيها استوت. هصفي المكرونة وفي نفس الحلة هعمل الصلصة بتاعتها. عندي كمية من الزيت وعليهم مكعب من الزبدة، وهنزل ببصلة مبشورة. هشوحها تشويحة بسيطة كده، انا مش عايزاها تحمر بقى وتغمق وكده علشان ما تحماش على الصدر. رشة ملح بيساعد البصل على ان هو يستوي بسرعة. وهشوح كده زي ما انتوا شايفين، خلاص دبلت معانا وداخلة على اصفرار. هنزل بقى بالصلصة. زي ما قلت لكم حاجة سهلة وسريعة، انا بعملها بالصلصة بس بتطلع طعمها تحفة جدا. ما بسبكش بقى واعصر طماطم والكلام ده. كمية الصلصة على حسب كمية طبعا المكرونة اللي انت عاملاها. هشوح الصلصة كده اضيع منها المادة الحافظة اللي فيها. هنزل برشة من الفلفل بسم الله الرحمن الرحيم، توم باودر وبصل باودر، ورشة من السكر. السكر ده بيخليها طبعا الحموضة اللي بتبقى في الصلصة بتروح منها خالص، بتبقى خفيفة وجميلة ولا بتحرق على الصدر بقى ولا حاجة. زي ما انتوا شايفين كمان حمرة وجميلة جدا. هنزل بكوباية مية، كوباية صغيرة من كوباية الشاي، تساعد الصلصة على التسوية. وخلاص على كده هطفي عليها، ولما اجي احضر يعني اقدم الغدا اسخنها وانزل بالمكرونة فيها. كانت حمرة وجميلة جدا، هي الصراحة الكاميرا ظلماها، يعني هي حمرة حمرة يعني. عندي هنا بطاطس قطعتها كده شرايح شيبسي. نزلت بمعلقة من الكاري. بيدي نكهة مش اكتر، يعني نكهة الكاري التوابل اللي بتبقى فيه نكهة الشيبسيهات بتاعت بره بقى وكده. هقلبه وهحمره. وللسهرة بقى وبنودع الشتاء عملنا حمص الشام. نقعاه من اول ما قمت من النوم لحد اخر النهار. وعندي مية مغلية هصفي الحمص واحطه في المية. النقع ده بيساعد على التسوية بسرعة، وبيطلع كمان من السموم
بيطلع السموم اللي في القشرة، يعني البقوليات لازم ننقعها. هنا حبايبي بوريكم ان انا بشرت الطماطم والبصل بالمبشرة، بس بالحتة الصغيرة خالص اللي فيها دي، مش اللي بنبشر بيها عادي البصلة، لا الناعمة خالص خالص خالص، اصغر عيون في المبشرة. وعندي برضو معلقة من الصلصة، والطماطم والبصل والثوم المهروس، وهسيبهم يستووا بقى مع بعض. شايفين قبل ما يستوي كمان المية بتاعته تحفة جدا. عايزة اقول لكم ان الولاد يعني شربوا المية بالهنا والشفا كمان مع الليمون. جميلة جميلة جميلة. احسن يعني خلصوا الكوباية بتاعتهم ويقولوا عايزين مية، عايزين مية بتاعة الحمص. وانا حطيت التوابل، اهم حاجة الكمون، حطيت معلقة كبيرة من الكمون ورشة بسيطة جدا من الفلفل الاسود، والملح طبعا على حسب الرغبة. لما كان خلاص دخل على سوا، بعد ما غلى غلوتين حطيت التوابل، وما شاء الله زي ما انتوا شايفين حطينا الشطة بقى والليمون، وبالهنا والشفا على اللي كل، وبالهنا والشفا على اللي شاف. حاجة جميلة جدا. ان شاء الله بإذن الله حبايبي الفيديو يعجبكم، واسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.